الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. إنه عليم بذات الصدور. صدق الله